بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام. ما بي سوى أن أقف وقفة مع شاعر المنطقة، وهذه إن شاء الله نجدها أمامنا إن شاء الله. نتمنى لك كل الخير إن شاء الله وكل الرقي. وكعادتي أنظر إلى ما قيل بهذه القصيدة التي ألقيت أمامنا. علمت أبنائي دائما وطلبتي أن فيها النقد، يعني النقد لا يكون دائما سلبيا، ولكن استشعرت كما كنت أسميه هذا شاعرنا كنا نقول له متنبينا، ولو تستشعرون كثيرا من يعني القصيدة ليست بين أيدي والرأس لا يمكن، ولكن استشعرت أن هناك صورا لم يسبق لي أن سمعتها من هذا في بدايتها، من أنه وصف باليم ثم انتقل إلى تلك الصور التي تجعل الإنسان يرتبط مع القصيدة. يعني أظنني أنكم شعرتم بذلك، وأتمنى له كل الخير وكل الرقي وكل أنه يستنبط هذه الصور. ولأن الشاعر من طبيعة رقيه هو أن يبدع في الصور، ولو كانت صور سابقة ولكن يصيغها بصيغ أخرى، فهذا يجعله دائما في ترقي وفي ارتقاء إن شاء الله. نسأل الله تبارك وتعالى له كل الخير وكل الرقي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.